السلام عليكم المتتبعات ديالي العزاز، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. هذا الفيديو هذا خاص بالجلابه المغربية، كيف ما كتشوفوا جلابه deux pièces، جلابه بالقميص ديالها، جلابه غزاله وانيقه، موديلات متنوعة، الوان زاهيه. بقاو مع الفيديو حتى الاخر. لاول مرة غتشوف القناة ديالي وعجبكم المحتوى ما فيها باس تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد فضلا وليس امرا. ولي قدامين معنا تبارك الله ما شاء الله، شحال من عام وانتم معنا، شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا للمشاهدات ديالكم، وشكرا للتعاليق ديالكم زوينين واللايكات ديالكم، شكرا لكم. دائما كنزل الفيديو صراحة وكنفرح كي الحمد لله كاينين الناس متبعيني، وماشي سهل باش يتبعك هاد العدد كامل في اللي عندي في اشتراكات. شكرا لكم بزاف بزاف مرة اخرى، كل ما شكرتكم ما غاديش نوفيكم حقكم. نتمنى ان هادشي هذا اللي كنجيب لكم يكون كيرضيكم ويكون تيعجبكم. تنحاول ما امكن انني نجيب هكا موديلات زوينين وراقيين للامهات والبنيتات والعرايسات والنفيسات وكل شيء، يعني كنحاول انني نرضي جميع الاذواق. نتمنى انني نكون عند حسن ظنكم، وسمحوا لي بزاف بزاف كنطول في المقدمة، كنعتذر، ولكن حيت عزازين عليا بزاف وكنتعطل عليكم شوية سمحوا لي. شوفوا لي هاد الجليبات هادو، شوفوا لي هاد اللوينات، شوفوا لي هاد الموديلات هادو، الاناقة والرقه والخفه كيف ما تنقولوا في الجلابه المغربية بالقميص، يعني موديلات زاهيه، موديلات غزالين تيحمقوا. قولوا لي واش هاد دابا البنات بيني وبينكم هادو يستاهلوا like ولا ما يستاهلوهاش، يستاهلوا اشتراك ولا ما يستاهلوهاش؟ ايوا هاد الفيديو هذا يبين ليا واش عزيز عليكم ولا لا، واش هادشي هذا اللي تنجيب لكم واش يعجبكم ولا لا. حاولت انني نرضيكم كيف ما قلت، نرضي جميع الاذواق، لان جبت الوان مختلفة وموديلات حتى هما مختلفة في جلابه deux pièces، جلابه بالقميص ديالها. يلا البنات اللي عزيزه عليه ويعني وكيعجبو هادشي هذا اللي كندير، ديروا لي واحد like الله يرضي عليكم باش تشجعوني نزيد القدام، ونحاول انني نجيب كل ما هو جديد باش تستافدوا منهم. الموديلات اللي كنحط لكم هنا باش تستافدوا منهم البنات. واخا تشوفوني كنهضر، الا عجبكم شي موديل سكرينيوه كيف ما كتشوفوا نتوما، كنحاول انني نقرب لكم الخدمة والموديلات، سكرينيو الموديل اللي بغيتو وبارطاجيوه مع الخياطة او الخياط ديالكم، وغيطيح لكم من نفس الموديل البنات. يعني انا واخا كنكون كنتواصل معكم وكنهضر راه كيدوزوا الموديلات قدامكم. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. نتوما فقط سكرينيو هكا البياسه، وقفوها وتقدروا توقفوا الفيديو وتسكرينيو الموديل وعاد تكملوا، راه الفيديو غيبقى دايز. الموديلات راه باينين وراقيين، والخدمة حتى هي راه كتكون باينة، فقط سكرينيوها اولا بارطاجيو الفيديو. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الخياطة ولا الخياط ديالكم، شوفوا ديك الساعة يمكن لكم تقترحوه عليهم، قولوا له شوفوا هذا الموديل واش نقدر نديرو، اولا شوفوا هذا الموديل واش نقدر نديرو. يعني كيكون حتى التشاور هكا في الموديلات. قال لك كل بشهوتك ولبس بشهوة الناس، يعني الناس اللي كيشوفوك شنو لابسه وكيعرفوك وشنو البياسه اللي غادي تجي معاك. نحاول انني نبارطاجي مع العائلة اللي عندها الاخت ديالها تبارطاجيه معاها، تقول شوفي هذا الموديل اللي عندها الوالدة ديالها، اللي عندها بنتها، اللي عندها صاحبتها. المهم هكا كنبارطاجيوه مع الناس اللي عزاز علينا والناس اللي كنتيقوا فيهم، يعني وعارفينهم غينصحونا يقولوا لنا شوفوا هاد البياسه هذه واش زوينة ولا لا. ماشي الناس اللي تقدر تجيني البياسه خايبة يقول لي لا لا جاتك غزاله، او البياسه جاتني زوينة يقول لي ايوا مالكي على هاد اللون، مالكي على هاد اللون درتي هاد اللون هذا. كاينين هاد النوع هذا والله بصح كاينين. ولا نحاول انني الناس اللي انا عارفاهم وثيقة فيهم وكذلك هما تايقين فيا، هي اللي غنبارطاجي معاهم الموديل اللي عاجبني. انا نقول كي جاك هذا الموديل هذا واش زوين، واش جاي، واش يجي معايا، واش جاي معايا، واش هادي، فهمتي؟ هادشي اللي كنصحكم زعما. دائما كان الناس اللي عزاز علينا هما اللي كنشاركوا معاهم داكشي اللي تيعجبنا. هادشي اللي كاين البنات. يلا قولوا لي عاد نهضر عاوتاني شوية على الخدمة. شوفوا لي الاحمر والكحل كيفاش جاي، الاناقة يا البنات، غزال غزال تيحمق. القميص في الكحل، جلابه مخدومة حتى هي في الكحل، خديمه خفيفة ما ثقيلة شي، موديل راقي البنات زوين صراحة، جاي انيق. بزاف ديال الناس كيعشقوا الاحمر، انا صراحة عندي بنتي كتحمق على الاحمر. شوفوا لي عاوتاني هنا هذا الموديل هذا حتى هو deux pièces، موديل راقي وزوين. هذا اللون الاخضر كيف ما كتشوفوا مع الموديل هذا الصراحة كيجيو زوينين غزال. تواتاو. شوفوا لي عاوتاني هذا اللون. هنا عاوتاني كيف ما كتشوفوا الازرق، اللون الازرق داخلين فيه دوك اللوينات هنا في الخدمة في البرشمان، وهذا كيجي غزال. هاد اللوينات هادو اللي داخلين، الشال حتى هو فيه اللوينات مع القميص ديالو. القميص فيه اللوان، داخلين القماص فيه اللوان، ماشي ال simple، الجلابه هي اللي جاية ال simple. كاين كيف ما كتشوفوا هنايا هاد اللون هذا داخل فيه الصفيفر، وداخله فيه هاد الخدمة هذه في اللوان. الناس اللي كيعشقوا هاد الالوان هادو، كيف ما قلت انا كنحاول انني نرضي جميع الاذواق، يعني كل وحده واللون اللي كتبغي، كل وحده والموديل اللي كتبغي. ماشي مثلا اللي ما عجبش شي وحده، وحده اخرى راه غادي يعجبها. شوفوا لي هنا هذا الموديل هذا، الصراحة جلابه deux pièces هماويه جاية غزاله، القميص انيق كما كتشوفوا، الخدمة هي هذه. هذا حتى هو تيجي غزال، موديل راقي ورائع. شوفوا القميص كيفاش مخدوم، والجلابه حتى هي مبره مع القميص، كيجي موديل زوين. هذا راه داز البنات في الاول في ال gris، مخدوم باللون في اللون وال dégradé نتاع اللون، ال dégradé ديالو واللون ديالو جا غزال. الناس بزاف تيعشقوا اللون ال gris، تيجي انيق وتيجي راقي البنات. المهم الا عجبكم كيف ما قلت شي موديل فقط سكرينيوه، راه كنحاولوا نقربوا لكم الخدمة باش تعرفوا، باش زعما تسكرينيو الموديل باش تبارطاجيوه مع الخياطة ديالكم. عندنا البنات هذا الموديل هذا كما شفتوا، هذا كيجي غزال. شوفوا لي القميص وجليلبه نص طوق، موديل راقي حتى هو تيجي زوين. هذا البنات راه داز في الاول، هذا زويون هذا الموديل هذا الصراحة top بالنسبة للبنيتات العريسات النفيسات، تيجي موديل راقي تيجي غزال صراحة تيحمق. الموديلات ديال اليوم البنات كاملين زوينين، عطيوني الاراء ديالكم. الا عجبكم شي موديل ديروا ليه like، وديروا لي like. واللي اول مرة تشوف المحتوى ديالي شاركوا البنات عندي وفعلوا زر الجرس باش اي موديل حطيته يجيكم اشعار انني حطيت الموديل. والا ما عجبكمش المحتوى عندي ماذا غادي ندير. المهم كنحاول انني نرضي جميع الاذواق كيف ما قلت. الفيديو ديالنا بقات فيه غير هاد الجلابه هذه صافي تسالى. يلا البنات like like الله يرضي عليكم، وشكرا لكم، وسمحوا لي الا كنتعطل عليكم ولا كنبقى نهضر بزاف، كنعتذر منكم. انا كنحاول انني نتواصل معكم من هنا من الفيديو. شكرا لكم بزاف بزاف، الى اللقاء.